ازيكم اخواتي الاوتاكاويه. دي حلقه مختلفه مش زي بقيه الحلقات، زي ما انتم شايفين كده كل واحد قدامه كوبايه شاي. دي عباره عن قعده زي قعده كده صحاب على القهوه بنناقش فيها موضوع معين، والموضوع اللي هنناقشه في الحلقه دي عن اتاك اون تايتن. شويه اسئله كده حضرناها انا وارساني، وكل واحد فينا هيقول وجهه نظره عن السؤال ده او عن النقطه دي في اتاك اون تايتن. بما ان خلاص الفيلم قرب ينزل، فهنناقش بعض النقط المحوريه ونقط عليها جدل كتير في اتاك اون تايتن، وكل واحد فينا هيقول رايه عن النقطه دي. مش عايز اطول عليك عزيزي الاوتاكو، يلا نبتدي بالاسئله. والسؤال الاول: متى تغيرت شخصيه ايرين؟ وانا هنا قصدي عزيزي الاوتاكو ايرين بشكله الحالي، وصل ازاي لشكله الحالي؟ يعني امتى بالظبط بقى الايرين اللي احنا نعرفه، الشخصيه الارهابيه اللي عايزه مش هممها حد غير اباده كل الاعراق التانيه غير الالدانيين؟ انا شايف يا عمتوني ان اللحظه اللي اتغير فيها ايرين لما نزل القبو في الموسم الثالث، وبعد كده لما راح كان واقف على البحر. هو تحسه مش طبيعي، يعني مش هو ده ايرين المهايبر اللي احنا عارفينه. كان واقف رافع عينه كده للسماء وهادي خالص، تحسه مش طبيعي. هي دي اللحظه اللي فعلا انا حاسس ان هو لا، هو هنا ابتدى يبقى لا، مش هو ده ايرين المهايبر. لا، انا متفق معاك يا ارساني، بس انا عندي بس اختلاف في شويه التوقيت. شايف نفس اللي انت قلته، بس لما كان متقدم شويه، لما ايرين مسك ايد هيستوريا وبسها، ساعتها في اللحظه دي هو حتى قال في الموسم الرابع ان هو افتكر وشاف ذكريات نفسه من خلال ذكريات والده، فهو اكنه شاف مستقبل نفسه، فعارف ايه اللي هيحصل بعد كده. فكون الشخص انه يدرك ايه المستقبل اللي هيعمله، فده بيغير في شخصيته ويبتدي يتخذ قرارات الشخص نفسه في الحالة الطبيعية ما يتخذهاش. في لحظة كده معينة انا مش قادر احددها، فجأة بقى ايرين اللي هو مش فارق مع حد غير ان هو بس يدمر اي حاجة تانية غير الالدانيين. اللحظة دي انا مش قادر احددها بالظبط هي فين، ولكن اقدر اقول اللي هي ساعة لما مسك ايد هيستوريا دي كانت بداية التحول. وهل هي دي حقيقه فعلا يا عمتوني ان هو ايرين اتغير فعلا، ولا هو بس عامل منظر بس كده؟ وده السؤال التاني عزيزي الاوتاكو: هل فعلا ايرين ما زال مهتم لاصدقائه بنفس القدر بعد ما شخصيته اتغيرت ولا لا؟ بصراحه ان ايرين لا، لسه عادي زي ما هو، اصحابه لسه مهمين عنده، بس هو بيعمل منظر عشان خاطر ما يدخلهمش الهيصه اللي هو بيفكر فيها والبروباجندا الفاضيه اللي هو بيعملها، ويبين ان هو مش مهتم لاصدقائه، بس هو بيعمل كده في الاخر علشان هو عايز يخرجهم بره الليله اللي هيعملها، بره المعمعه ودك الارض والكلام ده كله. حتى ارمن وميكاسا بعد ما ضربهم، ارمن كان بيقول لي ميكاسا هو ايرين بيعمل كده لمجرد بس ان هو عايز يحمينا وعايز يبعدنا عن الحوار. فنستنى لغايه ما نقابله ونناقشه في النقطه دي ونفهم منه هو عايز يعمل كده ليه بالظبط. بس طبعا ما جاش اي وقت بعد كده يتناقشوا، لان حصل بعدها دك الارض والكلام اللي حصل ده. فلا، انا شايف انا وارساني ان هو ما زال مهتم لاصدقائه زي ما هو بس بيعمل كده علشان خايف عليهم. ايهما افضل، خيار زيك ولا خيار ايرين؟ ده في حاله ان انت مجبر ان انت تختار ما بين الخيارين بس، اللي هو خيار القتل الرحيم ولا خيار اباده جميع البشر ما عدا الالدانيين. ولو في حاله انت مش مجبر ان انت تختار بينهم، هل عندك حل بديل او حل افضل من الحلين دول لمصير الالدانيين ومصير العالم؟ قتل الرحيم اقل عدوانيه. يعني مش بس اقل عدوانيه، يعني الناس الضحايا هيبقوا اقل كمان، يعني من دك الارض ده، يعني دك الارض يعني من ابو اخر مفيش فرصه. المشكله ان انا كنت فاكر ان ايرين هو ده قصده، يعني قلت خلاص بقى هو ايرين هيمشي بمبدأ القتل الرحيم، ما كنتش متخيل ان هو ناوي على حاجه اسخن من كده. ما هو كان بيسير بس زيك وبيسيرهم كلهم ماشي يعمل اللي هو عايزه. ماشي، ما عنديش مشكله. الفكره برضو ان انا كنت فاكر يعني خلاص ان هو لما جه وعاد زيك، كنت فاكر ان هو لما هيعاديه هيعمل بقى عكسه، اللي هو خلاص لا هيسيب الدنيا زي ما هي. لا، عمل اسخن منه. ايرين برضه عايز يدور على حل المشكله. هو ايرين مش هيسيب الدنيا زي ما هي، ايرين هيدور على حل المشكله بطريقه تانية، وكانت طريقته ان هو يمحي كل البشريه ما عدا تسيب الالدانيين بس، العرق الوحيد اللي موجود اللي هو الاقليه اصلا. ما هو عشان كده بقول ان القطر الرحيم اهدى شويه او افضل شويه. طب انت عندك اوبشن تاني لو انت مش مجبر تختار ما بين الاوبشنين دول، ولا انت شايف ان اوبشن زيك هو مفيش غيره؟
هو ده احسن اوبشن ممكن يتعمل. ما هو انا لما حاولت افكر في اوبشنز تانية ما لقيتش لا مفيش. طب هو انا عندي اوبشن تاني، وده شايف الصراحه ان هو احسن من الاثنين. هو انا لو مجبر ان انا اختار من الاثنين اختار طبعا بتاعت زيك. انا ضد ان هو ايرين يعمل الهريه اللي بيعملها دي، يعني كون ان هو يعمل اباده جماعيه للناس كلها ويسيب جزء معين، ده كده بدا يقلب عارف انت. عارف انا ابو شنب صغير ده انا عارف. ماشي. لا ما ينفعش خالص يحصل ده. ولكن لو انا عندي اوبشن ثالث اختار ان هم كانوا اساسا اللي هم عايزين يعملوه من الاول، اللي هم يعملوا نبذه صغيره عن قوه دك الارض. ما يفكوش الثلاث اسوار، يفكوا سور واحد بس، يوروا العالم قد ايه خطوره دك الارض وقد ايه احنا نقدر نبيدكم في ثانيه، فالعالم يفهم ان دول كده لو فعلوا دك الارض هيبيدونا، فاحنا هنتجنبهم. وفي الوقت بقى اللي هم بيتجنبوا فيه ده تبتدي إلديا تقوي نفسها عسكريا، لانها كانت بس معتمده على العمالقه. إلديا كانت منعزله عن العالم، فتقوي نفسها عسكريا في الفتره دي علشان تقدر تدافع عن نفسها بقى، مش بالعمالقه بس، لا ده بالقوه العسكريه مع بقيه العالم من غير ما يبيدوا العالم كله. اللي كان منع اساسا ان الملك يفعل دك الارض كان ايه؟ عهد نبذ الحرب. وهم لقيوا طريقه ان هم يتخلصوا من الموضوع ده. فهو اي بعد كده تدخل خارجي، يا جماعه احنا هنعمل دك الارض ده وهنبيدكم، خلاص هو العالم فهم. العالم فهم ان دك الارض هو بقى في ايديهم، يقدروا يفعلوا دك الارض باي طريقه. الإلدانيين مع قوه دك الارض، مع ان هم يقووا نفسهم عسكريا، مع ان اساسا الارض بتاعتهم تسمح لده، لان اساسا تحت ارضهم كان في اللي هو الماده النادره اللي هم كانوا بيدوروا عليها دي، اللي هم بيستخدموها في صناعه الاسلحه. فهم عندهم مقومات ان هم يقووا نفسهم عسكريا. مع دك الارض هم هتبقى اقوى بلد عسكريه في المستقبل لو عملوا الحوار ده. فاساسا الناس هتهابهم وهتخاف ان هي تقرب او حتى تعمل اي خدعه معاهم عشان يستعيدوا منهم المؤسس. هيخافوا ان هم يقربوا منهم وهيتعاملوا ويتعايشوا معاهم. ميكاسا اللي انا مش مسامح ايرين لغايه دلوقتي عليها، هل هي فعلا تم غسيل دماغها؟ قليل الادب وقليل الادب. تم غسيل دماغها وفعلا هي مش قادره تمتلك حريتها الكامله في ان هي تتصرف ناحيه ايرين، وان هي مجرد بتعمل كده بس علشان ده الملك وده العملاق المؤسس؟ ولا دي كانت مجرد كذبه وعائله الأكارمن مش كده اصلا؟ ان اجابه السؤال ده هو في اجابه السؤال التاني. انا شايف انه لا، هو بس كان بيقول كده لان هي اكتر حد بتخاف عليه واكتر حد بتحبه، فهو مش بس عايزها تحس ان هو ابتدى يبقى شرير، لا ده عايزها تكرهه، فقال لها الكلام ده عشان يحسسها بمدى الذل. وللاسف هو كان معاه ادله محترمه يقدر يقول بيها كده. هو بيعمل كل ده علشان هو خايف عليهم وعايز يبعدهم عن الحوار ده، فبالمره اقترح الكذبه دي. وحتى ارمن كان بيقول لميكاسا انا وايرين وانتي عارفين ان انتي بيجيلك صداع احيان كتير، فعشان كده ايرين استغل النقطه دي وقال ان انتي بيجيلك صداع علشان ارادتك الحقيقيه بتقاوم اراده الأكارمن عشان يحموا الملك. وده يعني قصه مبتذله جدا، وحاسس ان هو بيهري في اي كلام علشان بس ايه يقول لهم انتوا شويه عبيد، يلا ابعدوا عن اللي انا هعمله او ابعدوا عن طريقي. في حته كده قالها ايرين تبين قد ايه هو بيقول كلام اهبل ما يتصدقش. كان بيقول لي ميكاسا وانت صغيره اتفعلك عندك القوه اللي هي بتاع الأكارمن عشان انت افترضتي بالخطا ان انا وعاء للملك القادم او العملاق المؤسس القادم، علشان كده اعتبرتيني الملك وقعدت تدافع عني وقعدت تخدميني. يا اسطى انت بتقول ايه يا اسطى؟ انت مصدق نفسك؟ مصدق الكلام اللي انت بتقوله؟ فانا الصراحه مش مقتنع ولو بجنيه من موضوع ان الأكارمن مخلوقين او معمولين عشان يخدموا الملك. وانت مبسوط عايزين الاوتاكو ما تنساش تعمل لايك، لان فعلا ده بيدعمنا وبيشجعنا ان احنا نستمر. لو مش مشترك عايزين الاوتاكو اشترك عشان يوصلك حلقاتنا اول باول يعني. وظبطنا كده عايزين الاوتاكو. قرار ان ارمن يعيش مكان ايروين، خش بقى ايه في جر الشكل. وهل القرار ده ابعاد وكانت ابعاده ايه؟ ولو كان ايروين عايش في اللحظه دي كان هيبقى تأثيره ايه في الموسم الرابع وفي الأحداث اللي احنا بنعيشها حاليا؟ بالنسبة ليه قبل ما ينزل الموسم الرابع كنت بتكلم أنا وتوني، اتخانق أنا وتوني، مش هقول بنتناقش، كنا بنتخانق أنا وتوني. هو شايف إن إيروين هو اللي كان لازم يفضل عايش، وأنا شايف إن أرمن لا، أرمن هو اللي هيكمل. قبليها بصراحة من اللي كان مظهره الكاتب عن أرمن وتخيلنا عن مسيرة القصة بعد كده، كنت شايف إن أرمن هو
الافضل ان هو يكمل في انه لا هو ده المستقبل وهو لسه صغير وعنده نفس قدرة الذكاء، يمكن ما عندوش القوة القيادية، بس ده اللي خلي ميزة ان هو الناس اللي حواليه اللي بيحبوه اكتر من ايروين كان ليه بس دايرة صغيرة، ارمن دايرته اوسع شوية. فانا كنت شايف ان في حاجات بتدعم ارمن فتخليه يقدر يكمل هو. ده قبل الموسم الرابع. بعد ما الموسم الرابع نزل، لا انا عايز ايروين. لان انت لسه قايل النقطه القياديه، احنا محتاجين نقطه قياديه جدا في الموسم الرابع، جدا في الاحداث الحاليه في الموسم الرابع احنا محتاجين النقطه القياديه. بتخيل ان لو ايروين كان موجود كان ممكن ايرين يقرر ان هو يقتله، بسبب ان هو ممكن عادي يوقف اللي هو بيفكر يعمله او اللي هو عايز يحققه. يبقى انت كده شايف ان لو ايروين كان موجود كان هيعارض ايوه طبعا اللي ايرين بيعمله في دك الارض كلها. هو تحس ايروين نفسه كان عارف ان لا اللي جوه صح ولا اللي بره صح من الموسم الاول. من اول هو كان بيتكلم خالص مع البدايه مع ايرين ساعه لما بيقول له هل انت عارف مين العدو. عايزين اوتاكو برضو لو انت في حاجات مش فاكرها، احنا الحلقه الجايه اللي بعد دي هنعمل ملخص للموسم الرابع وكل حاجه انت محتاج تعرفها قبل ما تشوف الفيلم الاخير، فاعمل لنا اشتراك علشان تشوف الفيديو اول ما ينزل. في سؤال عزيزي الاوتاكو، ايه النهايه اللي انت شايفها عزيزي الاوتاكو واللي انت شايفها عم توني اللي هتبقى في الفيلم؟ طيب انا شايف ان ده الطبيعي والبديهي والمنطقي ان ايرين هيموت في الاخر. ما اعتقدش هيكون في سيناريو. انا ما كنتش متوقع الاجابه. كود جيس هقول معلومه دلوقتي حلقه عزيزي الاوتاكو فانت ممكن تجري الحته دي بس وبعد كده تكمل معانا الحوار. كود جيس في النهايه بتاعته لولوش قرر ان هو يتقتل او ان هو يبقى العدو الاكبر علشان البريطانيين وبقيه المواطنين يتحدوا. فانا حاسس ان ايرين هيعمل نفس الحركه دي، ان هو يخلي نفسه العدو الاكبر في سبيل ان الدانيين يتحسن صورتهم قصاد العالم فيعيشوا بشكل طبيعي وفي الاخر هو يموت. حتى لو ما كانش ده هدف ايرين الرئيسي، لا انا حاسس ان هو حتى لو كان هدف ايرين ان هو يمسح البشريه بغصب عنه هيكون هو العدو للبشريه فهيتحدوا عشان يموتوه والإلدانيين يعيشوا بشكل طبيعي. ايرين هو اللي رايح للموت برجليه، هو من البدايه خالص هو بيفكر في فكره دك الارض وهو رايح وعارف ان هو هيموت في الاخر. ده من ضمن الاسباب اللي خلته مثلا ممكن يقول كده لميكاسا عشان بس هي عايزه تكرهه، لان هو مش متخيل هي ممكن تعمل ايه لو هو فعلا نهايته موته. انا مادام دخلت جوه دايره العمالقه وعدد سنيني قلت ومش عارف ايه والدايره دي، يبقى انا كده كان نهايتي ايه؟ موت، وموت بدري، يعني موت سريع مش موت بطيء. طب ايه المشكله لما انا ابحث عن حريه الناس الغاليين عندي، لان انا كده كده عمري ما هوصل للحريه اللي انا متخيلها طول ما انا جوه الدايره دي، جوه دايره ان انا عملاق ومعايا مسؤوليات ومش عارف ايه، بس ممكن احققها للناس اللي انا بحبهم. فده اللي مخليني حاسس ان هو الهري ده كله هو عامله عشان خاطرهم اصلا. شايف ان هو اصلا من البدايه هو حاطط موته في خطته، يعني موته مش هيبقى نتيجه للي حصل، موته هيبقى هو ده، يعني هو ده الهدف اصلا وهو ده الاساسي. بجد اكتر شخصيه معقده جدا جدا، وهي صغيره وهي في الاول انا ما كنتش بفهمها. يعني مش هقول لك بقى دلوقتي، لا انا قبل كده اصلا ما كنتش بفهمها. يعني يخرب بيتك يا اسياما، يعني فعلا طريقه كتابه الشخصيه دي والمشاعر وطريقه الافكار وتطورها فعلا شخصيه معقده جدا، صعب ان انت تفهمها وتفهم هي بتفكر في ايه بالظبط والتطور ده حصل ازاي. انا زعلان قوي على كوبايه الشاي دي.